تخيل تصحى من النوم تلاقي مخالفة لإنك كنت بتشخر. الموضوع ده حصل فعلا في النمسا، ومش مرة واحدة، ده في كذا ولاية. في جنوب شتايرمارك كان في راجل شخيره عالي جدا، والجيران قدموا شكاوي كتير، والشرطة جت البيت أكتر من مرة. والصدمة، سجلوا عليه مخالفة حوالي 150 يورو بسبب إنه عامل ضوضاء ليلية. وفي تيرول الحالة كانت أغرب. الراجل كان بينكر إنه بيشخر، فالشرطة استخدمت جهاز لقياس الصوت عند باب الشقة، ولما لقوا الصوت فعلا عالي هددوه بغرامة ممكن توصل ل 200 يورو لو الموضوع اتكرر. أما في فيينا فالموضوع مش بس شخير. في بنايات السكن الاجتماعي الجمايند باو، إدارة العمارة نفسها بترسل تحذيرات رسمية لو حد شخيره أو صوت جهاز التنفس بتاعه مزعج للسكان. ولو الجيران كملوا شكاوي، الشرطة ممكن تتدخل برضه. الفكرة إن القانون في النمسا بيعتبر أي دوشة بعد وقت الراحة إزعاج ليلي، حتى لو الدوشة جاية من شخيرك. يعني باختصار، لو ناوي تنام في النمسا نام بهدوء، علشان ما تصحاش على مخالفة وانت نايم.